السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناه شاف ليلى غاسترونومي. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم باغيت اولا بريوش، كيف ما حبيتوا تسميوه، بلي بيبي شوكولا. كيجي هائل ورطب، يعني ممكن نستعملوه في اي حاجه، وكذلك ممكن نقدموه في اوقات الشاي اولا في الفطور ديال رمضان. كيجي رائع وما كيحشمناش مع الضيوف ديالنا، وكذلك الطريقه ديالو فهي سريعه جدا وما ما كتحتاجش للخدمه بزاف. فإلا كنتو اول مره كتزوروا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بكم. ضغطوا على زر الاشتراك، ابوني او سبسكرايب، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في القناه. فنبداو على بركه الله بالمقادير وطريقه التحضير. اذا هذا الباغيت بينوازغي اولا ممكن نسميوه بريوش بالحليب والشكلاط. فغادي نحتاجو على بركه الله. عندي هنايا نص كيلو ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، كنضيفوا له رشه ديال الملحه. عندي هنايا تقريبا كاس ونص ديال الحليب دافي، الا بغيناه بالعبار فهو 250 غرام. عندي 70 غرام ديال الزبده تكون لينه شويه. عندي كذلك بيضه واحده. عندي 60 غرام ديال السكر الخشن اولا سنيده. عندي هنايا معلقه ونص كبار ديال الخميره الفوريه، يعني الخميره ديال العجينه. ولا كانت عندنا غير الخميره الاخرى فممكن ناخذ منها واحد الطرف ديال 20 غرام. فهادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. عندي هاد لي بيبي شوكولا، عندي تقريبا واحد 60 غرام 70 غرام، يعني القدر اللي بغيتو. انا كناخذ بيبي شوكولا غيش، يعني نوعيه جيده اللي كتكون ناقصه من الحلاوه وكتحتوي على نسبه عاليه من الكاكاو، ماشي بحال لي بيبيت العاديين تيكونوا حلوين بزاف. فندوزو على بركه الله باش نكملوا الطريقه ديال التحضير، وخليكم معايا. اذا في الدقيق غادي نضيف الحليب، اوكي، وغنضيف معاه الزبده والسكر، يعني المكونات كامله غنضيفهم ونحطهم يتعجنوا، سواء بالعجان الكهربائي او لا غير باليد ديالنا نقدروا نعجنوها. غير هي شويه غادي تعذبنا لانه كتجي شويه جاريه، يعني ما كتكونش العجين قاصحه. فغنخلي فقط لي بيبي شوكولا اللي غادي نضيفهم حتى الاخير. اذا غنعجن هاد المكونات ونعاودو نتلاقاو. اذا هذا هو العجين ديالنا من بعد ما عجناه. كيف كتشوفوا راه كيجي يعني جاري، لكن ما كيلتصقش في الايادي لانه كيحتوي على نسبه عاليه من الزبده. صافي غنضيفوا له دابا البيبي شوكولا ونعاودو نعجنوه واحد شويه غير قليل باش تنسجم لينا هذيك الشوكولاته مع العجينه، ونعاودو نوقفوها. اذا صافي غادي نخليو دابا العجين ديالنا حتى تخمر مزيان ويضاعف الحجم ديالها، عاد نقدروا نشكلوها ونعاودو نتلاقاو. من بعد ما كتخمر لنا العجين مزيان، يعني حتى كيضاعف الحجم ديالها، فغادي نحطوها في سطح العامل بهذا الشكل. بطبيعه الحال بالاستعانه بالدقيق باش ما تلصقش لينا، لانه العجينه راكم عارفين بانها يعني كتلاصق شويه. فوالا، ونقطعوها نشكلوها حسب الرغبه، سواء نديروهم كبار او ممكن كذلك نديروهم صغارين. فانا غادي نديرهم 4. دونك واحده، جوج، 3. فوالا، وغادي نبدا نكورهم بهذا الشكل هكا. يعني نمددوهم شويه صافي، ونوضعوهم في واحد الصفيحه اللي هي خاصه بالباغيت. ولا ما كانوش عندنا فماشي مشكل، نقدروا نستعملوا فقط الصفيحه العاديه نديروا فيها ورق ديال الطبخ. فانا عندي هذه غادي نستعملها، نديرهم بهذا الشكل. وما نساوش راهم مازال غادي يزيدوا يتنفخوا، اوكي. فانا غادي نكمل هادو ونحطهم هنايا، وغنخليهم حتى كان يخمروا مده ديال ساعه اخرى
لانه المده اللي خدات ليا العجينه باش خمرات المره الاولى تقريبا ما بين ساعه حتى لساعه ونص، وهاد المره غادي نخليها عاوتاني مده ديال ساعه حتى كيتضاعف لينا الحجم ديالو وكيطوال اولا تنفخ. عاد من بعد غادي ندهنو، المهم غادي نرجعو ونكتشفوا كيفاش غادي ندهنو بالخليط اللي غنحضروا مع بعضياتنا. من بعد ما كيخمر لينا الباكيت ديالنا كيصبح على هذا الشكل، كناخذ بيضه وكنضيف ليها معلقه صغيره ديال الكاكاو، وغنضيف شويه ديال الفاني فقط القليل باش كنضيعوا هذاك النكهه ديال البيض، وغادي نطربهم مزيان حتى كيتخلط لينا هذاك الكاكاو مع البيض صافي. وغادي ندهنوهم دابا مزيان بهذاك البيض اللي خلطنا مع بعضياتنا. فهذاك الكاكاو كنديروه باش كيخرج اللون ديالهم يعني ذهبي مزيان. ممكن ما نديروش، يعني الا بغينا يكون فقط اللون ديالهم صفر فنستعملوا فقط البيض مع الفاني. اوكي، انا كنستعمل الكاكاو لانه تعجبني داك اللون اللي تيعطيه في البريوش او في الباغيت، خاصه هذا يعني الا كان الباغيت العادي ما كنضيفلوش الكاكاو، يعني كنستعمل فقط البيض. صافي غادي ندهنهم بهذا الشكل. فمن بعد ما كندهنوهم كناخذوا واحد السكين اللي هو حاد وكنديروا فقط هكا شريطات في الوسط بهذا الشكل، وندخلوه للفران اللي انا سخنته من قبل على درجه حراره 200 مده ديال 20 دقيقه. ما كياخذوش وقت كتير باش انهم يطيبوا، ونعاودوا نتلاقاو باش نشوفوهم بالشكل النهائي. اذا ها هو الباكيت ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران وخليناه كيبرد، فكنقطعوه يا اما على هذا الشكل او بالشكل اللي حبينا. انتم كيف كتشوفوا كيكون رطب وفيه واحد المذاق يعني فعلا لا يقاوم. فكنتمنى اللي عجبكم لا فيديو ديروا لي لايك وكذلك تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وخلوا لي كومونتير الى عندكم اي فكره او لاي طلبات او لاي وصفات نتوما حابين انني نقدمها لكم. فما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك ابوني او سبسكرايب، وكذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في القناه. فخليت لكم راحه والى وصفه قادمه وفيديو قادم باذن الله.